السلام عليكم. كنت بدردش مع واحد وكالعادة الأيام دي أي موضوع بيلف ويروح للأزمة الاقتصادية وظروف المعيشة، فلقيت الراجل ده بتلقائية بيقول مش لو كان آدم سمع الكلام وما كلش من الشجرة كان زماننا في الجنة وبره عننا كل اللي حاصل ده. هي وجهة نظر بس مش عملية. اللي عملي فعلا ولازم ننتبه له إن آدم لما كان من الشجرة كانت مرة واحدة واعتذر، لكن إحنا بناكل من الشجرة كل يوم أكتر من مرة ومش مركزين أصلا إن ده كان السبب الوحيد في طرد آدم. لو لسه مش فاهم هنجيب الموضوع من الأول. قبل ما نكمل الفيديو ده مش ديني، انا اصلا مش مؤهل ان اتكلم في الدين، فاللي هقوله في الفيديو ده نتيجة محاولات كتير لفهم العالم اللي انا عايش فيه وعلاقته بالدين اللي انا مؤمن بيه، فانا بربط الخيوط في بعض عشان تبقى كل حاجة منطقية. الحرب بين ابليس وادم بدأت بطردهم من السماء ونزولهم الارض، وقتها ابليس قال بكل حقد وغل لاحتنكن ذريته الا قليل. عارفين معنى احتنكن؟ الحصنة والحمير عشان نتحكم فيهم بنحط لجام على الحنك او البق، وده اللي الشيطان قاله انه هيحتنك او هيلجم ذرية ادم زي الحيوانات، يمشيك ويوقفك يجيبك يمين وشمال بمزاجه، واكد ان ده هيتعمل مع الكل الا نسبة قليلة من اللي فاهمين اللعبة دايرة ازاي. لو حد مركز هياخد باله ان رمز العين مكرر في حضارات وازمنه كتير، يعني مثلا حضارتنا المصريه كان في عين رع او عين حورس، واللي اتبدلت في العصر الحالي لعين الدجال. ممكن الاسم اتغير لكن النظام ما اتغيرش، وهو ان العين بتختار الحضاره او الدوله الاعظم على الارض لان تاثيرهم على البشريه بيكون كبير، زي تاثير الحضاره المصريه على العالم كله اللي مستمر لحد النهارده، وتاثير امريكا دلوقتي اللي بيوصل لدرجه الاحتلال الفكري. ده غير ان العين بتمنح القوه والنفوذ الدنيويه للي بيبيع نفسه. هتبقى احلى ايام هتعيشهم معايا في حياتك كلها. اوعدك. دايما الموضوع ده بالنسبه لي كان في حلقه مفقوده. ايه الحكمه ان الاسم يتبدل من عين حورس لعين الدجال؟ واشمعنى الدجال؟ ولو هو الدجال فعلا ليه يتحط على الدولار العمله الاقوى عالميا؟ ما هو اكيد مش عشان اعور وشرير ان يبقى ليه اتباع ومنظومه بقالها الاف السنين، خصوصا ان اجمالي الفتره اللي هيقضيها من اول ظهوره لحد ما سيدنا عيسى هيقتله 40 يوم بس، فمش منطقي ان العين تكون عين الدجال. فضلت الاسئله دي عامله لي وش لحد في يوم وانا بقرا في المصحف وصلت عند آية إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونه، وهنا كانت المفاجأة. أنا كديزاينر لو حد طلب مني أعمل لوجو للآية دي أول حاجة هتيجي في بالي أنا أو أي ديزاينر هي العين. بالتالي رمز العين اللي بنشوفه مش عين حورس ولا عين الدجال، دي عين إبليس، هو اللي فعلا موجود من قبل خلق آدم ومستمر في عداوته للبشر لحد القيامة. منطقي مش كده؟ يعني كل المسميات اللي فاتت كانت تمويه عشان يفضل في الظل زي ما الآية قالت من حيث لا ترونه. والدليل على نجاح التمويه ده ان كل الفيديوز اللي بتتكلم عن الماسونية محدش جاب سيرة الموضوع ده. بالمناسبة الناس اللي بتسأل عن الماسونية هي ايه؟ هي عبادة الشيطان بس بطريقة شيك شوية المجتمع يتقبلها. إبليس بيعمل لكل زمان منظومة تناسبه وخدم من أصحاب النفوذ اللي بيغريهم بنفس خدعة آدم، الخلود والملك. وبالتالي الخدم أو أصحاب النفوذ بيجندوا أصحاب النفوس الضعيفة من رجال الدين والمشاهير وصناع المحتوى لنشر سمومهم بطرق مستخبية ما يشوفهاش ولا يفهمها غير اللي مركز. أبسط مثال لده هو العولمة، وإن الغالبية من البشر حاليا بقوا شكل واحد: اللبس، قصات الشعر، الأكل، الشرب، الأفلام، المسلسلات، الترندات، ومؤخرا الميول والتوجهات، لدرجة إن المختلف عنهم بقوا بيبصوا على إنه غريب ومتخلف ورجعي. حد هيقول إيه الإحباط ده؟ ما كده إبليس هو الأقوى والمسيطر. بصراحة هو عامل شغل هايل، بس مش لدرجة إنه يكون الأقوى، لأن رب إبليس اللي خلقه قال عنه إن كيده ضعيف، زائد إنه ملوش حكم غير على اللي باعوله نفسهم، واللي رغم نفوذهم القوي إلا إنهم بيعيشوا معاه حياة مهددة وبائسة طول الوقت زي ما الآية دي بتقول. ومن وجهة نظري إن الحماية من إبليس شاملة كل ذرية آدم باختلاف دياناتهم، حتى لو ملحد، طول ما أنت ما بعتش نفسك ليه فأنت محمي نسبيا، غير المسلم اللي بتكون الحماية عليه أكبر لأسباب تانية ممكن أشرحها في فيديو تاني لو مهتمين. الخلاصة: الدنيا امتحان قصير جدا، وعلى قد ما الامتحان ده سهل
على قد ما خصمك فيه خطير جدا، لانه عارف كويس انت بتحب ايه، وهيفضل يغريك ويلهيك بيه ويقطع نفسك بالجري وراه لحد ما الوقت يخلص وورقتك تتسحب فاضية. فخليك ناصح وبص في ورقتك.